ملخص كتاب قاعدة الخمس ثوان لميل روبنسون. ميل روبنسون The 5 Second Rule. الدافع. الدافع هو الطاقة التي تجذبك للقيام بشيء صعب ومخيف، الخروج من منطقة الراحة، النهوض من السرير. الأهداف والأحلام. عندما يأتي الأمر للأهداف، الأحلام، تغيير الحياة، فإن حكمتك الداخلية ذكية وستوجهك لكل ما هو لصالحك. يجب أن تتعلم أن تتبع حدسك وتعتمد عليه. قاعدة الخمس ثوان. اللحظة التي يجب أن تتخذ فيها خطوة للقيام بهدفك يجب أن تعد 5 4 3 2 1 والقيام بالخطوة مباشرة، وإلا سيمنعك عقلك. كمثال، إذا شعرت بالتعب لكي لا تقوم بالتمارين، عد 5 4 3 2 1 وادفع نفسك للتمرين مباشرة. لا تعطي لنفسك الوقت لتحصل على المزيد من المبررات والأعذار. عندما تعد بالعكس، فإن هذا يجعل عقلك يذهب من التفكير في الأعذار إلى التركيز في شيء آخر غير مألوف، إلى اتجاه آخر، وهو شيء يسميه علماء النفي Assert Control. قاعدة الخمس ثوان تفعل القشرة الجبهية، مما يؤدي إلى تغيير طريقتك في التعامل مع خطواتك، وهو جزء من عقلك تقوم باستخدامه عندما تركز، تتغير، أو تقوم بعمل ما. انسى التحفيز، فهو إشاعة. فكرة أنه لكي تتغير يجب أن تشعر بالحافز هي هراء. إذا توقفت عن التفكير الزائد قبل القيام بكل عمل جديد، فإنك ستكتشف الطاقة والثقة للتوقف عن التفكير والتحرك بالفعل. القاعدة تقوي إيمانك بأنك تمتلك القدرة على تغيير قدرك، لأنك تفعل ذلك بالفعل. القاعدة لا تجعل الأمور سهلة، بل تجعلها تتحقق. تحركات صغيرة. ليست التحركات الكبيرة هي التي ترسم حياتنا، بل الصغيرة. باستخدام قاعدة الخمس ثوان باستمرار، فإننا نتخلص من القلق، التفكير الزائد، التعب والإرهاق العقلي والجسدي بسبب الأعذار والتشتت قبل الخطوة التي نريدها. وبما أن الخوف، القلق، التفكير الزائد إلى آخره عادات نقوم بها باستمرار، فإننا نتخلص منهم كلما طبقنا قاعدة الخمس ثوان باستمرار. كيف أستخدم القاعدة؟ ابدأ بالعد 5 4 3 2 1، حيث سيجعلك تركز على الهدف ويبعدك عن القلق، الأفكار، الخوف من عقلك. عند وصولك للرقم 1 تحرك. كلما لاحظت أنك تريد القيام بشيء ولكنك تشعر بالخوف أو الحيرة، سيطر على ذلك بالعد العكسي مباشرة. أين يمكن استخدام قاعدة الخمس ثوان؟ لتغير أسلوبك، يمكنك استخدام القاعدة لدفع نفسك لإنشاء عادات جديدة والتخلص من العادات السيئة وإتقان مهارة التحكم بالنفس Self Control. للحصول على دافع يومي، استخدم القاعدة لاكتشاف الدافع بداخلك الذي تحتاجه للقيام بأشياء جديدة ومخيفة وبناء الثقة أثناء السير إلى هدفك. للتحكم بعقلك، استخدم القاعدة للتخلص من حمل الطاقات والمشاعر السلبية الناتجة من التفكير والحيرة لتكون حرا. الاستمتاع بحياتك يحتاج لكم كبير من الدافع، والدافع هو النتيجة التي تحصل عليها من قاعدة الخمس ثوان. ماذا تنتظر؟ بعض الأحيان لا يكون هناك وقت آخر، فرصة ثانية، لذا توقف عن الانتظار. عندما تنتظر، أنت لا تماطل، بل تقوم بشيء أخطر، وهو إقناع نفسك بأنه ليس الوقت لذلك، وهو ما لا يجعلك تحقق حلمك نهائيا. اتبع أحلامك. الفرق بين شخص حقق حلمه وآخر لن يحقق هو الدافع للبدء والانضباط للاستمرار. القاعدة تغير اللعبة، لأنها 5 4 3 2 1 لتخرج من عقلك، و5 4 3 2 1 لتظل مستمرا. عندما تستخدم 5 4 3 2 1
ربما لا تحصل على الفتاة التي تريد محادثتها أو الرد الذي أردته، ولكن ليست تلك النقطة، لأنه في النهاية ستحصل على شيء أعظم من ذلك، وهو اكتشاف الطاقة التي بداخلك التي جعلتك تتحرك بينما ظللت ساكنا طوال الوقت. لن تشعر بمثل ذلك. مشاعرنا هي التي تقرر بنسبة 95% من الوقت. كما يقول عالم نيوروساينتست أنطونيو داماسيو: التغيير صعب، فنحن نعلم ما الذي سنفعله لنحصل عليه، بينما المشاعر هي من تتخذ القرار لنا. المشاعر تقرر قبل حتى أن تعرف ما الذي حدث. ما تشعر به الآن ربما لا يكون متناسبا مع تحقيق حلمك، لذا يجب أن تتعلم كيف تفصل بين المشاعر والعمل، لأنك إذا انتظرت المشاعر لن تقوم بشيء. إذا لم تشعر أنك ستنهي قائمة أعمالك فقم ب5 4 3 2 1 وابدأ مباشرة. لا يمكنك التحكم، ولكن يمكنك التحكم فيما بعد. استيقظ مبكرا. اضبط منبهك صباحا قبل ميعاد استيقاظك ب30 دقيقة، وعندما يرن عد 5 4 3 2 1 واقفز من سريرك. مجرد تحد بسيط، أنت والمنبه وقاعدة 5 4 3 2 1. إذا فشلت فهذا يعني أنك اتخذت قرارا بإفساد القاعدة. إذا قدرت على تغيير روتين الصباح يمكنك تغيير كل شيء آخر. التغيير يحتاج أن تمتثل بالرغم من المشاعر التي لديك في هذا الوقت. إذا أتقنت ذلك فيمكنك تغيير العديد من الجوانب في حياتك. طاقة التنشيط في الكيمياء هي أقل كمية من الطاقة مطلوبة لحدوث تفاعل كيميائي. الكيميائيون وجدوا أن كمية الطاقة المطلوبة في بداية التفاعل أكبر بكثير من الطاقة المتوسطة لاستمرار التفاعل. ماذا استفدنا من ذلك؟ أن الطاقة التي تحتاجها لبدء التغيير لبدء الخطوة الأولى أكبر من الطاقة التي تحتاجها لتبقى مستمرا. الطاقة التي تحتاجها لنهوضك من السرير أكبر بكثير من الطاقة التي تبذلها لمجرد نهوضك منه واستمرارك في التحرك. الدافع يغير طريقتك. الصحة. التأمل، والذي هو من تمارين العقل، يعطيك المنافع فقط عندما تقوم به فقط. إذا أردت أن تخسر الوزن، اتبع نظاما غذائيا دايت وتمرن بانتظام. هناك شيء واحد يجب أن تفعله، وهو أن تتوقف عن التفكير بما ستشعر. مشاعرك لا تعني شيئا بينما عملك يعني الكثير. الإنتاجية. الإنتاجية تعني شيئا واحدا فقط، وهو التركيز. وهناك نوعان من التركيز تحتاجهما لإتقان الإنتاجية. أولا، القدرة على التحكم في المشتتات لكي تستطيع التركيز من دقيقة لأخرى في مهمتك التي تقوم بها. ثانيا، مهارة التركيز على الأشياء المهمة الخاصة بك أنت لكي لا يضيع يومك في أشياء تافهة. يجب أن تكون واضحا مع نفسك بأن ما يلهيك أو يكون مشتتا لك ليس جيدا لك. يجب أن تعرف أن حلمك أو هدفك أهم من إشعارات الهاتف الذكي. الأمر بسيط، وبالتالي ابتعد وتحكم في كل شيء يلهيك عن هدفك. ليست لديك فكرة عن كيف سيساعدك كثيرا فكرة أن تبعد نفسك عن الملهيات وكمية الوقت التي ستوفرها من أجلك ومن أجل هدفك. المماطلة. هناك نوعان من المماطلة. أولا، المماطلة المنتجة. إذا كنت بصدد عمل فيه إبداع، فإن الأبحاث تظهر أن المماطلة ليست فقط جيدة بل مهمة. العمل الإبداعي يأخذ الوقت، وعندما تضع مشروعك جانبا لبعض الأيام فإن عقلك يتوسع ويفكر بطريقة إبداعية أعمق. ثانيا، المماطلة الهدامة، وهي أن تتجنب العمل وأنت تعلم أن ذلك سيترتب عليه نتائج سلبية. إذا كانت المماطلة عادة فإنه يمكنك استبدالها. في اللحظة التي تشعر أنك تقوم بالأعمال السهلة تتجنب الأعمال الكبيرة، استخدم القاعدة 5 4 3 2 1.
ادفع نفسك للعمل في الأشياء الهامة والكبيرة. المماطلة تجعلك تشعر بأنك لا تتحكم بنفسك، بينما عندما تبدأ العمل فأنت تتحكم في حياتك وفي وقتك. توقف عن القلق. أكثر من أي شيء تريد تغييره، تخلصك من عادة القلق سيعمل على إنشاء أكبر تأثير إيجابي في حياتك. صدق أو لا تصدق، تعلمنا القلق حين كنا صغارا. كشخص بالغ فنحن ننفق الكثير من الوقت والطاقة في القلق على أشياء لا نتحكم بها. عندما تقترب من نهاية حياتك فإنك ستتمنى لو أنك لم تعرف القلق. القلق هو الحالة الافتراضية التي يذهب إليها عقلك عندما لا تعطي التركيز وتشرد. المفتاح أن تتماسك من الذهاب إلى القلق والعودة للتحكم العقلي باستخدام القاعدة. اسأل نفسك: عندما يأخذك عقلك إلى مكان محزن، مظلم أو سلبي، ليس عليك أن تذهب معا. ابدأ بسؤال نفسك: ما هو الشيء الذي أنت ممتن منه؟ ما هو الشيء الذي أريد أن أتذكره؟ ولكي تجيب، قم بالبحث في حياتك، علاقاتك، مشاريعك وأعمالك من أجل الإجابة. أنهي القلق. القلق يحدث عندما تخرج عادة القلق عن السيطرة. عندما تخبر شخصا لديه قلق بأن يهدأ، فكأنك تحاول أن توقف قطارا بأن ترمي حجارة أمامه، سيخترق ذلك بعصبية ويكمل. أعد توجيه طاقة القلق. بدلا من أن تقول بأنني أشعر بالقلق، جرب أن تقول بأنك متحمس له. أن تشعر بالحماس لا يقلل من الشعور السلبي للقلق، ولكن يعطي لعقلك المعنى الذي يدعمك. بناء الثقة الحقيقية. خطأ جسيم بأن يظن الناس أن الثقة تتوقف على الشخصية من نشأتها. الثقة تعني أنك تؤمن بنفسك، تؤمن بأفكارك، تؤمن بقدراتك. أي شخص يمكنه أن يتعلم كيف يصبح أكثر ثقة. الثقة ليست عاملا في الشخصية، بل هي مهارة. الثقة تبنى من الأشياء الصغيرة التي تقوم بها كل يوم، والتي تنشئ الاعتماد على نفسك. الأشياء الصغيرة ليست صغيرة بالفعل، فهي الأشياء الأهم على الإطلاق. دفع نفسك من خلال قاعدة 5 ثوان 5 4 3 2 1 في الأشياء الصغيرة يعطيك الثقة للصورة الكبيرة للأعمال. ملاحظة الشغف. ابدأ بالاستكشاف لأنك ستصل إلى أماكن لم تعلم بوجودها. استخدم الفضول كأفضل مرشد لك أثناء رحلتك الاستكشافية. الفضول هو كيفية انتباهك إلى ما يهتم له قلبك. إذا لم تستطع التوقف عن التفكير بشيء ما، اجعل ذلك الشيء هو هوايتك الجديدة. إذا وجدت نفسك تغار من شخص آخر، استكشف ذلك الشعور وتعرف على ما يلفت انتباهك لكي تعرف ما تريده بحق لنفسك. بعد ذلك، ادفع نفسك لاتخاذ خطوات بسيطة لاستكشاف ذلك. اقرأ عنه، شاهد فيديوهات تشرحه، تحدث مع الناس، واصنع خطة. ستندهش مما يحدث مع الوقت. ابني قوة دفع. تحتاج لسؤال نفسك: هل أنا مستعد للالتزام بذلك؟ وليس هل أشعر بأنني مستعد لذلك. وعندما تجيب بنعم، قم باستخدام القاعدة التي ستدفعك لتلك المغامرة المليئة. حتى عندما تكون مستعدا، لن تشعر بشعور جيد عندما تقوم بذلك. الكتاب محفز جدا جدا، ليس فقط ببعض الكلام الذي يشعل النيران بداخلك، ولكن أيضا من ناحية الفعل ومن ناحية النتائج. لذا أنصح بشدة قراءة كتاب ميل روبنز The 5 Second Rule إذا كنت جدا في تغيير حياتك بقوة كبيرة.